السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. طبعا اليوم الفيديو مالنا يتعلق بالطيور الحب، طيور الباجي. طبعا عندي شلون القفص بالبيت محميه، اربي بيها طيور الحب تربيه جماعيه. فاليوم شفت فد حاله كلش غريبه، اول مره تصير عندي من ربيت طيور الحب لهذا اليوم. اللي هي فتحت بين فترة وفترة أجي آخذ الفرة على الخانات، أشوف أن يا هي المبيضة يا هي اللي عندها فراخ. فاليوم فتحت هذا العش، لقيت فد شي كلش غريب، أول مرة أشوف أنه نثاية اثنين، اللهم صل على محمد وآل محمد، مبيضات بنفس البيت. هاي إذا تلاحظون بيضات وقاعدات بنفس البيت. فهاي الشغلة أول مرة تصير عندي، يعني ايش قد صار لي مربي طيور الحب، أول مرة تصير عندي هاي الحالة. فأتمنى من أصحاب الخبرة اللي عنده خبرة بالطيور الحب يفيدنا بالتعليقات. هم بيها ضرر على الأفراخ من يطلعن، أو ضرر على أحد النثايا مثلا يتعاركن بيناتهن. إنه أعتقد يعني صار أسبوع تقريبا لأن البيض تقريبا مال أسبوع، فما متعاركات. فأنا قلقان يعني بخصوص الأفراخ إذا طلعن الأفراخ، يعني مثلا يكتلن الافراخ او شلون يزقنهن عادي، مثلا اثنيناتهن يزقن، لو مثلا هاي تزق الافراخ والثانيه تقتلهن. فاتمنى تفيدونا بالتعليقات، حتى ما دام بعدهم الافراخ ما طالعه، حتى اعزل وحده من النثايه حتى لا يسببن ضرر للافراخ. طبعا اتمنى تفيدونا بالتعليقات بأقرب وقت. شكرا لكم، جزيل الشكر، أخوكم ميثم الموسوي.